قناة منابع الخير الدعوية تقدم. كثير من إخواننا الشباب ممن مع الأسف هم من أبناء هذه الدعوة وغلبهم الحماس والعواطف يرضون بالعلماء في فقه الطهارة وفقه الصلاة وفقه الزكاة وفقه الحج وفقه النكاح وفقه الطلاق وفي المواريث وربما في الاعتقاد وفي التوحيد، لكنه إذا جاءت الفتن وإذا جاءت العظائم يهجر العلماء ويترك أقوالهم وينصب نفسه أو من هو على شاكلته منظرا لهذه الأمة بتنظيرات تخالف أقوال أهل العلم وتأصيلاتهم المنبثقة والصادرة عن الكتاب والسنة. هذه خيانة لهذا المنهج، وهذه توشك أن تكون خروجا عن هذا المنهج، لأن أهل السنة حقيقة يتبعون العلماء ويلتفون حول العلماء ويسألون العلماء في كل أمورهم، في كل مناحي حياتهم. صار عندنا الآن فصام منحرف، فصام ظالم، فصام تفريق بين العلماء وبين الدعاة. صار عندنا دعاة يقينا لا يقولون عن أنفسهم ولا يقال عنهم إنهم راسخون ولا يقال عنهم إنهم مجتهدون، فصارت لهم تنظيرات تناوي وتخالف أقوال أهل السنة، أقوال القرآن والسنة وما أفتى به العلماء. ثم عن أي علماء نتحدث؟ إننا نتحدث عن علماء أهل السنة والجماعة، نقول خصائص أهل السنة. لا يمكن أن نتحدث عن خصائص أهل السنة ثم نرجع إلى علماء غير علماء أهل السنة. فنحن نتحدث عن الرجوع لعلماء أهل السنة الراسخون الذين تحققت فيهم شروط الاجتهاد، سلمت أصولهم، سلمت مناهجهم، عرفوا بتحري الصدق والصواب، وعرفوا بصدق الديانة وصدق الطوية وصلاح النية. أما أن نجعل من اتباع العلماء كالتشهي، كرجل يشتهي الفاكهة، اليوم يأكل البرتقال وغدا يأكل الموز وغدا يأكل فاكهة، لا، يبحث عند علماء السنة، فإن وجد ما يحتاج إليه عاد إلى علماء السنة، فإن لم يجد راح يفتش في دمشق في مصر في قطر، يبحث عن من يعني يشرع أو يجوز له باطله وانحرافه. هذا اتباع للهوى، وهذا ليس من منهج أهل السنة والجماعة. منهج أهل السنة والجماعة أنك ترتضي هذا عالم مجتهد وهؤلاء علماء مجتهدين تتبعهم في السراء وفي الضراء، فيما تحب وفيما تكره. كثير من إخواننا الآن من والعياذ بالله صاروا معول هدم داخل دائرة أهل السنة والجماعة في هذه الأعوام الأخيرة، يعني يتعامل مع العلماء بمنطق التشهي. إذا ألف أو كتب أو حاضروا يبحثون، فإن وجدوا ابن باز وابن عثيمين والألباني صرخوا ورفعوا بها رؤوسهم، فإن لم يجدوا راحوا يبحثون لك عند من كانوا يعتقدون بالأمس أنه ضال منحرف. كيف تلعب بدين الله؟ كيف تلعب في دين الله؟ كيف تلعب بدينك؟ كيف تجعل هذه الدعوة تجعلها تبعا لهواك؟ يعني هل عدنا إلى ما كان يقوله الحركيون سابقا إن علماء السنة والجماعة علماء الحيض والنفاس فقط وهم جاهلون بالواقع؟ هذه فقط التي يقول إخوان اليوم، هذه فقط هذا ما يطبقه إخواننا اليوم. يرجعون إلى علمائنا في قضايا تكاد تكون ما فيها ليس فيها إشكال، لكن إذا جاءوا إلى أمر خالف أهواءهم مثلا أي شخص يجد عنده عالم مجتهد، والله المستعان. هذا لاعب بدين الله، وهذا افتئات على منهج أهل السنة والجماعة، وهذه خيانة لمنهج أهل السنة والجماعة. كيف يعقل أن يكون الشخص منحرفا وضالا ومباينا لمنهج أهل السنة والجماعة بالأمس، واليوم يصير كل العلماء أخرسون إلا هو، يصير كل العلماء ساكتون عن الحق إلا هو، يصير هو المجدد الذي ينبغي أن يحسب
أنه صاحب الحق وصاحب المنهج السليم، هذا أقل ما يقال فيه إنه لعب بدين الله ولعب بمنهج أهل السنة والجماعة ولعب بعقول أتباع أهل السنة والجماعة. فالرجوع للعلماء في كل شيء، والصحابة الذين أصلوا بفعلهم هذا الفعل هذا الأمر يعني كانوا يعودون لفقهائهم لعلمائهم. لما وقعت فتن أصحاب الحلق لمن عاد أبو موسى الأشعري؟ عاد إلى ابن مسعود. ولما وقعت فتنة القدرية عادوا إلى من؟ إلى ابن عمر. ولا يعني أنهم لم يعودوا إليه، إنما رجعوا للصحابة كبار الصحابة وفقهائهم. لما وقعت فتنة الخوارج يعني يمموا من؟ ابن عباس. ولا يتكلم صغار الصحابة فضلا عن التابعين. فكيف الآن يعني يصير لنا واجهتان ويصير لنا عملتان، عملة سياسية نرجع فيها إلى الأستاذ فلان والأخ فلان والداعية فلان، ووجهة فقهية مثلا عقدية نرجع فيها، لا إشكال أن ترجع في العلماء. فالذي هو من أهل السنة حقيقة يرجع للعلماء في دق الأمر وجده في صغيره وكبيره، ولا يختار يرجع للعلماء اليوم ويتركهم غدا، وربما يخونهم أو يطعن فيهم. قد لا يطعن فيهم بقولهم، بل قد يطعن فيهم بفعله، قد يظهر نفسه في ظرفية خاصة لا تستوعبها عقول الدهماء. فإن الناس كما قال علي بن أبي طالب عالم رباني ومتعلم على سبيل النجاة ورعاع همج أتباع كل ناعم. قد تحدث الفتنة فيكون للعالم قول لا يوافق أهواء الناس وعواطفهم وحماساتهم، فتخرج أنت أيها البطل المغوار لتخالف العالم ولتظهر نفسك بمظهر الحريص على مصالح الأمة ومصيرها، الغيور على أعراضها ودمائها، فبالتالي تسقط بفعلك العالم، فتظهر أنت أنك البطل الفارس، ويظهر العالم بمظهر الخائن الجبان الجاهل وما إلى ذلك من الأوصاف التي قيلت في تعاليق على موقفك. والله تبارك وتعالى المستعان. فالشاهد أن من أراد أن يكون حقيقة من أتباع أهل السنة والجماعة فليلزم غرز العلماء في الصغير وفي الكبير، في السلم وفي الحرب، في الأمن وفي الفتن، في كل المواطن وفي كل المناحي وفي كل الأوقات لا بد من الرجوع للعلماء.